Toujours, je m'entraîne avec mon préparateur physique pour garder la forme. Et voilà, on fait deux, trois petites courses tranquilles et on revient à la maison, c'est tout. شاد الدار ولا تسرق الشيء تخرج؟ Ça y est, ouais, هاني شاد الدار وبعد كيف نخرج كان معناتها نمشي نقضي ولا نمشي l'entraînement. نمشي stade à côté على تقضي معناها تعاون في الدار واه. لا كيفاش obligé نعاون امي ونعاون الناس الكل. انت تعيش مع ابوك وامك هكا؟ Non, اني نعيش وحدي d'habitude, mais كيف الكورونا ال confinement كل واحد راح لدارو ونروح بحذا بابا وامي. اه فهمت. وين في نيس ولا وين بالضبط؟ احنا تو في فريجوس exactement بحذا نيس مش بعيد. فهمتك. وتترينا مرة مرتين في النهار ولا قداش مرة؟ ما فهمتكش قلت لي؟ L'entraînement مرة ولا مرتين في النهار؟ لا مرة خاطر ما نجموش نخرجوا في ال période نتاع ال confinement ما نجموش نخرجوا ديما هني في فرنسا donc نختار ساعة اني وال préparateur physique ونخرجوا نعملوا voilà ساعة ونص ساعتين ونعملوا l'entraînement بالكدي وروح. Juste انت و préparateur كهو ما معكش من des joueurs اخرين ولا حاجة؟ Ça dépend. اني d'habitude ديما اني وال préparateur, mais ساعات فما واحد صاحبي يلعب هني في فريجوس نمشيو معناتها 3 max معناتها نمشيو نترينو مع بعضنا مع ال préparateur comme ça ساعات يشجعني. C'est bien d'être à plusieurs de temps en temps, mais c'est vrai que avec le confinement, c'est pas possible à chaque fois. و à part l'entraînement كيفاش تعدي النهار؟ Vraiment النهار طويل, bon نحن في الدار وما عندك ما تعمل كيفاش تعدي الوقت؟ Franchement, انستغرام bien sûr. بصراحة c'est vrai, période نتاع confinement نرقد مخر برشا donc نفز مخر ومعناتها voilà. مش اكثر مني انا 8 نتاع الصباح. Voilà, نقعد حتى 5, 5:30 ونمشي بعد نفز نمشي نترينا و tout dépend des zones نمشي نترينا وبعد نعاون شويه في الدار وانا يعني ديما في الدار معناتها مش في rien d'exceptionnel. فما شويه افلام, des séries, حاجه هكا تنصح بهم العباد زادك اللي فدوا في الدار زاد؟ Non, séries هكوما كلهم تفرجوا عليهم في Casa de Papel نتصور الناس الكل تفرجوا عليهم. وبعد voilà هناك تتلوج على فيلم jamais ريتو معناتها تمشي تبربش على نتفليكس تبربش على التلفزة ديما معناتها كلنا كيف كيف, tout le monde regarde les mêmes choses. تتفرج في تونس ولا ايه؟ Les chaînes تاع تونس تتفرج؟ شنو اكثر حاجه تتفرج فيها اكثر حاجه؟ هاكما يحطوا ساعات يحطوا séries نتاع قبل نتاع فما les séries نتاع قبل زاد ساعات فما des séries كيف دنيا اخرى تاع برشا تضحكني برشا, franchement ضحكني برشا. Sinon voilà نشوف l'actualité في تونس شويه اش عاملين وش قاعدين, voilà, après je fais le tour. برامج بتاع sport تفرج ولا ايه؟ نمشي non نتفرج وين نتفرج mais على les reportages نتاع قبل نتاع sur RMC Sport, ils mettent des reportages, les documentaires des footballeurs. انا نحكي في تونس لا. اه في تونس. في تونس. Non, في تونس لا, honnêtement في تونس لا ما نتفرجش.